غريبة مش قاعد محله، وينه؟ ايوه ايوه سيد بسام. لا فيك تطل بعد اكتر. شو عم تعمل؟ يا مرار، شو؟ سكر الشباك. شو؟ سكر الشباك لنحكي. شو؟ سكر الشباك على الاخر. خدلك ربع ساعة بعد لقدام. سكر الشباك مثل العالم يا مرار، حنحكي هلا. صوتك العالم برا. طيب بسكره. سكر الشباك، سكر الشباك. ما عم بيعلق. ايه سكر. هذا من يا عمي برو. اعطيني شقة 14 15 بدي صلحه، مش عم سكر منيح. فوت لجوا، فوت لجوا. ما عم نسكر الشباك يا ام الرور. عم كيف سكروا هيك؟ والله انت شو موقفك على الشباك؟ ايدك منيحة. تعا تعا. كان بده تظبيط. اقعد لشوف. شو قلتي عود؟ هو برافو عليك، هيدي القعدة المناسبة للي انت عامله. ما انت قلتي عود لشوف يا ام الرور. ما تعلي صوتك، ما بدي الاولاد يسمعوا، موضوع بيني وبينك ما بدي الاولاد يسمعوا. عايزتيني بموضوع؟ شو قولي لي، صاير معك شيء؟ عود. وين؟ عود. شو صاير معك؟ الرجل هو إذا ما قدر يحل مشاكل عائلته ما بيكون رجال بالبيت. إذا تيجي مثلا مرته تقول له مثلا ماما عايزة مصاري، بابا عايز مصاري، بابا فات على المستشفى وما قدر يسكر، بكون منه الرجال. قولي لي شو عايزتيني بموضوع؟ شوفي يا أم الرور، قولي لي أنا سندك، أنا الرجال اللي بحياتك، طول ما أنا موجود ما لا تهكلي للهم. شو بدك؟ قولي لي. احكي خلص. تفضلي اشكي لي، اشكي لي همك، انا مثل امك. لا اشكي لي امك، انا اكل همك. انسي الموضوع. اخر شيء شو بدك؟ شو موقفك على الشباك؟ اي مشكلة بتواجهك، بنشر دولاب سيارة، طق الموتور، ولعت السيارة انت وفيها، ما معك حتضلك تحكي على الفاضي. شو بدك؟ نحن مسموح نوقف على الشبابيك؟ مين نحن يعني؟ أنا والبنات مسموح نوقف على الشبابيك؟ أنا بقول لكم لا، مش منعة. ايه هو بس أنا عشان بس الهوا بدي أسقي بارد. الزريعة، بصير بدك توقف حدي أنا عم بسقي الزريعة. سبحان الله، إذا طولت شوي عم قصقص الأشياء الميتة وظبط الزريعة بصير شو دغري بتنط بدك تساعدني. أنت ليه على طول أنت من فوق؟ ليش هيك؟ أنت شو موقفك على الشباك؟ مش الممنوع علينا ممنوع على الكل؟ عم يقطع النت، عم يقطع النت. على فكرة أنا ما قاعدين بوج بعض. مش النت video مش call؟ عندي. فكرت ايه video call. شو بدك هلا؟ شو بدك أنت هلا؟ ليه واقف على الشباك؟ ايه شو؟ في عندك سؤال بدك تسأليني إياه؟ اسألي بشكل مباشر يا أم الرور. أنت مسكر الشبابيك. اسألي بشكل مباشر، مش تقطش الحديث وفوتيني ب100 موضوع. لحظة لحظة. شربكت أنا. ما عندي طاقة. شبكة أخطبوط عم تحكي معي. ما عندي طاقة. ما عندك طاقة، بنركب لك طاقة، بنحكي مع الحاج هلا. حشت لتو وتعجن يا زلمة. طب لحظة. أنت ما بتمشي إلا بالضرب. شو شو أنت مسكر شبابيك البيت كلهم أو لا؟ وين؟ اخ عرفت هلا وين؟ شو حس حالي اني هذا كمان شو عرفت حالي، عرفت حالك. اعملي لي دولاب بعد شوي يا ام الرور. شو هالحكي؟ طب شو بدك؟ ليه واقف على الشباك؟ شو مفكرني عم بمزح معك؟ تفكر عم صور فيديو؟ شو موقفك على الشباك؟ شو موقفك على الشباك؟ فكر ما في ذكر بالبيت؟ طب احكيكي شغله. شو موقفك على الشباك؟ بدل هيدي اللفة كلها اللي عم تلفيها، عندك موضوع احكي فيه دغري، لشو لا الاخذ والعطاء؟ انت ما بيمشي الحال معك. شو؟ لك شو بدك؟ لك لا دمك. شو هالمزح هيدا؟ عم بيقدم والله العظيم اني ما ضربتك، بس هلا لانك عملت هيك خد خد. لا لعلمك، لعلمك شو؟ شو بدك هلا؟ ليه واقف على الشباك؟ ايه ليه واقف على الشباك؟ ليه انا واقف على الشباك؟ ايه امبارح مش طلبتي 5 ربطات؟ عورت لك ايدك سلامة قلبك. طب ما قلت لك 100 مرة مزح لي ايدي. مزح لك شو تضربيني والله يعني العظيم عورت لي هول الاصبعين عم يجعوني. يا حبيبتي من وين؟ من حد الحرق. والله انا الشيء اللي بيجعك بقطشه. ليه واقف على الشباك؟ امبارح مش دقيت لمأمون قلت له بدك 5 ربطات خبز، صار 7 دقايق. 900. ليه واقف على 900 الشباك؟ جرام. يا ابن الحلال ما قال لي واقف على الشباك لانه قلتي لي وقفنا نصور فيديو.